أزولي مرايس وين كنوي كختارنا كدوم يدنا سيدور علامي تنصفا وزاد نقيم كيدوين دي دويلت تشريعات الشيخ بوربيا عبد الرحمن راه ديال المرأة في سقسين وكحل شكي ندي الشيخ بوربيا زول مرحبا يسي أزول في الله والسلام عليكم. نروح سريد نطف إسوال سوالنا ندي طف اسماعيل كابلي عمر زول مرحبا يسي عمر بخير. أول كاس اللي يخدم لي كلنا راديو تنمير عمر سلامت كتسوي التليفون لا يا شيخ في خير كيف ربي. نعم اسقسيك يا عمر اسقسينا قلت ما يجيني كثير اللي حسبوا سكا دان ومن بعد صافي قلت كنت هاز دفن بالصباغ الأسم زوالة ما بغيتوح وحملون خاص كاس الحب بغي غيدير الشيخ هذا نقدم لي تد درا درا بغي غيدير الشيخ أشد الحديث كان هو كانت ثانمير عمر ثانمير تنقرض سيول النظام ديما ولي 26 12 90 41 12 90 44 زول. الو اخيرا وتوا اخيرا وتوا اسمي الو من سلا اسمي نعم شو الحكم الحكم وين يورجان رمضان وين يورجان دي رمضان حتى رمضان ديال المنام صحاي مي ولكن كيف ديال الفلاس ولا ما سقفوا الشيخ ثاني مثال وتم عارف قلت صدي تريري تستوي الراديو سيني كمل الفريط هالشي هالشي ولدنا ظن غير لي 26 12 90 41 12 90 44. الو ليندا الزول اصبح الخير بغيك نسقسي اخر ليندا سقسيين بغيك نسقسي في اليوم ظلت صوزان الاثنين الخميس نفتح شديد تشهيد الحاجة نضيع تخدم الفاقية ولا يونس تخدم كلش شوية تحقيق ودارت في الدار بغيت ثانمير ثوت مع القصد ثلاثة ليندا أسيو النظام علجية وي الو اخير علجية سقسي موتنا اخير باسم معليش سقسي سقسي نقليك مسريد كدا سقسي موتما راسك شيخ بوربيا في الكريستيانيزم كذا في الإسلام دونك الكريستيانيزم primitif et les différents christianismes contemporains. C'est-à-dire les idées du christianisme primitif, il خلف الكريستيانيزم contemporain, alors que le christianisme primitif, c'était la base de l'islam. Ce qui contrôle actuellement les chrétiens, elle est vraiment différente. Donc, la deuxième question, j'ai rencontré une chrétienne, Sarah, il m'a fait tomber malade quand elle a dit que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, c'était un péché. Elle a fait beaucoup d'erreurs. Il y a des قتل النفس حرام يعني قتل النفس à partir de غزوات اللي كيخدمنا غزوة أحد غزوة بدر. Pourquoi? C'est-à-dire il a fait beaucoup d'erreurs qui vraiment étaient décevantes. Cheikh Bourzé, parce que je connais pas, je suis pas dans le domaine. Je n'arrive pas à répondre à ces questions et aussi quand ils ont dit quand il s'est marié avec Saïda Aïcha Anha, elle était jeune, petite, même si aussi elle a adopté une femme, une fille qui c'est pour ça que les islamistes ils sont en train de faire beaucoup d'erreurs, c'est par rapport aux erreurs du prophète.
Aussi, quand on a discuté un petit peu sur le Coran et tout, je voyais le Coran sur thérapie, je peux pas, quand je discute avec elle, je peux pas suivre cette religion, le christianisme, et je peux pas lire même pas sur le christianisme. Par exemple, des fois, ça m'arrive que j'arrive pas, je peux pas faire la prière et tout. Il y a une voix qui me dit, il faut la et tout, il faut faire un discernement. L'islam, c'est pas une religion. J'aimerais bien d'expliquer que je t'ai شو غير اللي فوت على الجيوتما ثاني ما تنقعت هذا الشيء تمسات القصة ماشي التذويلت ماشي ديال التذويلت انا عرضك ضربة سقسية كي السوزل هاتي ولا نظن اسماعيل مايلة. الو صباح الخير انت طافتي سوا وندي مولاي 26 12 9 41 44. الو صباح الخير. الو الخير تلاون كمثنا مدينة نوال انا وتما العافية خير. انا ومولا شغلي في ناس كان شيخ بوربيه يدير في نيميرو تليفوني ناس مولا شغلي بس مرضى وتما عاود ارثقر ندور ارثقر تذويلت كنا قيم داك برا وصاوضك اسماعيل قيم دابا وصاوض نجدا اوطون نمك اسماعيل فنمث وتمثنا غنكمل ديما سي سوال نون غاروا لي 26 92 41 92 44 لو سيول. الو ليت يا خير اخلك يا الخير مرحبا يسام هذه انا بغيت كنت نهضر غير الشيخ لكم سري داو تما هذه انا بغيت كنت نسقسيوني كاينين في الصلي زعما بغيت تفهم الغسل للجنابه فهمتيني من ملي كاين في خصوص الصلي انا جيمري بيان باش كنضرب كومون جو لابليكي يعني مليح الغسل للجنابه ياك ظليت زعما ما الا صغير كاينين وسمات عليك شغل تزاد كي تظليت مشات تصغر تظليتني يزاد مشات تصغر زياكي المثال فيها حسين اسمعي لها راك تليفونس في الصفياره انا عرضت نطفك لي سقسين وين 26 12 90 41 44. الو الو الخير الخير مرحبا يسا الخير الشيخ أخي العافية خير. اسقسيني كنت سقسيغ ساعة من فرانكو لا بوت ولا vraiment entendu tout par de le banque qui me va voir un petit là لكن مش مقولة كما نظام ويحسبوا التبعات كان حاجة الحرام والعظام كما تشوفها إني لاقل الحقيقة يا ولا ما خريجي البنكة ما غادي تشوفها برا عاودت كنموش ويلي فسقسي ويوسف أنا مليحة سالي دري من ديال البنكة شوف هذا سنتخدم الضاوت سالي دري من ديال البنكة تهضر في زيادة نسو ما خليت تشوفها على البنكة عنده شعر على الحرام نسو ما ديال البنكة ما برا أمشي كذا قد تشوفها تتفضل كي نسو فريق أني وسعاك ويتبعك كل حاجة إلى حرفي كي صبغي ان شاء الله ان شاء الله يجي الشيخ عايشني لاق تبعك سلام الشيخ بولبيا فهم دس قصيدة ود نعرف نرجع ثاني مرتين في الغد يعطيكم الصحة وتخدم صحني لهنا معك بالصحة ان شاء الله. سيول النظام ديما ولا 26 12 90 41 12 90 44. الو خير ذهبية عقلك ماشي داك الشيخ خاصني نداوم ذهبية الزول الشيخ سنقصي راديونين يمكن ذهبية ذهبية سنقصي راديونين من بعد فلاس في العدة في العدة في العدة ينم شهر 15 يوم في رمضان من بعد صافي في القانون اللي صافي باين 8 أيام كاينين جديدة صافية في القانون زيادة نعم زيادة في القانون تزيد صفة في القانون 15 يوم 20 يوم ما يجوز لا يجوز هذا أين ثرنوض أين زيادة يا قاين ذهبية شو غير زيادة كنتي سقسي الشيخ نعم أمدي قريغة شو غير ثرنوض زيادة يا شو غير همي كنتي سقسي الشيخ ندي قري غير في مرض زياد صافي وري روح على الطبيب ناني دبلك السابل كيف تاطوي فهمت ذاتي فهمت السقسين فهمها خيرلان
فهم دا سقسي صافي يجوز ما تشوفوا نشتني صافي بلي فهم دا سقسي تنمرت سيول النظام. الو اخير ديما ولي 26 12 90 41 44. مليكة الزول. الو اخير مليكة. اخير جميل اخير بغا نفكر السقسي غير الشيخ. كاين موت بابا انت الحمد برنسيس دو سيكوزي ما كيني وزرا ما شو لا سميلان في اللي مثوالا كيني وزرا غير عاون غير مسميران داغني سير شطح قدريمان جاتني دبابا زرا ما الا قاد كسا ديك السنه عيناه ني سميت سوره قارن لا شعور نغام كيف قارن لا شعور كيني وساوار غير محسوبيت الراوي وساينا راه خامن يسعى الشيخ بوربيه السقسي. واش غيلي في ملكه شحال يدري من شحال نصهم درجه شحال يدي شحال واحد 150 مليون. اوكي خلاص. طبعا وزاره ما لقاتنا السفره في اللسن معليش ماذا قلي مساني وانا راوي معليش. انت كنت تسقسي. يعطيك الصحه كون انا تنمير ملكه سيول النظام غير ولاش 26 12 90 41 12 90 44. الو صباح الخير. الو خير. الو خير جميله. خير جميله. خير مدام خير اسم سقسي بغا نسقسي الشيخ فلان كاين طلع كل تمنع كل ما سايو البروبليم رمضان. على رمضان كاين كي صار شي طح ستاكي قد دواء نوتي ديبريسور استا alors صدق ساعة دي فوبي تغوازر تخيلاق كي مالا سلا كي هلشانا كي حس قروي ونا حاجه سنا تولي لا طونسيون هنا يصب سكر تبانيكي غير كلها سي كو تفادي مانو دي زورجونس سي كو سميت صار تريتمون يجي حساس مي لا شو التريتمون يجي يسكالمي الكريز بانيك منو مي راهي كي شوف الزاير في الشغال الزاير في رمضان حمله رمضان زيك تزوم زيك سقسيم دا شو ثوت ما سقسي اسقسينا بغا غادا سينا سنه سوره تزو رمضان يتسيدي وعار بازم سوره اللي نديو زعما فهمت سقسيم وتما ما جوز تشط هكا سوره لاني باسي تزو ما كيما ديفيسيلمون ديفيسيل مرتفع غور تنكر الشغل و سبوغ لما داين ستعفى غير كل تقعد قاصا يصب السكر هكا فهمت سقسيمه وتما ثاني مرتقم داكي ناس تسوي لنا راديو تقالت تصلي تريري سيول نظن نقارو غاد نطفى اسماعيل بحال شي كامل زو سينا كيدنا في سقسيني مسفلينا ديما ولي 26 12 90 41 12 90 44. الو خير. الو خير سعيد الزول. الو اخر فلو اخير الله يسكي سعيد. يمكنني بغا نهضر الشيخ ما اسكي ما كني وين قمت برا وصاب ضايق تنميت سعيد الشيخ عمر حد نر في سقسين إمنزا غيد نطف عمر سولا مزونيك سقوسي عندنا يفكاي الليس إنك يلتي كل تزدف من السباغ سنين حتروح فيك التكي تفرع حكم الشرع دي تمثلت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ندعو الله عز وجل وكن يبارك ذي الوقتنا إن شاء الله يبارك وذي يبارك ذي ولتاقي ذي قوث الجمعة مباركة إن شاء الله وذيك عدت كان ثم الزوق الصباح ياقي وذي يفدل في اللاسير يكون إن شاء الله قدام من راديو تيزيوزو إن شاء الله. ثم زروث دايما تمثل تاقي نوفرو تمثلت يعني يشدنا تصل الأمور مزمرة سنين كي تفراد لقى نزار يزمر هذه اللي تنذي العدة يزمر هذه اللي يفاسيون وفريد يزمر هذه اللي فاس التصي فردان يزمر سينا مشي دينا روح سخام يعني ماشي دافرو ذا والدينا لا معنى ري مسناون ماشي دافرو خاطر الشيخ هناك تفرا سنة دائنا دكا ولكن قبل يعني ما فهم إلا قارنس روح سخام مرفد الشيخ شو زنت قوي ذاك داوين ثم توصنا داوين تزيك وطريقة سينا حسو حسخ مولاني نصح المفروض
تمزوروث ذا الكازي زوجني داس ماشو كذا خام مروك خام يوك خام دخيلني ما نسن ذي تمثلتاكي امزون تمطوثاكي الى قد الساعه الثمانيس دي ثا يتمثل يعني المفروض نو الساعه ركاز ركاز سيهضرن الوالدين معليش يعني ما الا اننا سكاين ما مركز المفروض يعني اون جينيرال سورتو افرو سينظار في يعني شو اين تهد اخام يعني ذا هو الدخان في الحقيقه واكي ذا هو الدخان خاطر ماشي ذا ولا نصيحه ناض ولا ستادير تساشي دخام ربما يسلي في الناس ربما دخام يعني الوالدين نورغازيس مغارث تونا كويس شو سنيني واقي سنيني ثمزوروت يون لقرا يروح افرو ابغض الحلال الى الله الطلاق افرو يجي داين ندير افرو يعني ذا هو الدخام افرو يعني ندتن الحامله ستاديست يعني أمكن صافي ذا يسوجل ثورة قشيشاكي ناث قشيشاكي ما إلا ربي يكمل واقي يعني نكوني ذول هدنيني إلا قد يجمع سنة تواشولين تواشول تاقي يعني تمطوث بفاس تواشول تورغازيس يعني تجمعان أذهضرا دولين ديلا وغور أذن الأمور أري مكانسن وربي كدي قار فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهله إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما والصلح خير والصلح خير كقدنا ربي سبحانه ذي القرآن الكريم أكيد لقى جكروا أي خدميون أما سنيني تفراد نعود فرارا ما تفراد البطلش ما تفراد البطل العلماء الطلاق كي حرام ذا برو أندار بحرمين يساعدنوه بيان سور فاش تلاقي الطلاق كي أفرو اللي كلاسي يسعى الأحكام ومنقر الأحكام الخمسة تاع الدين في الناس الأحكام الخمسة إلا ندايلي هذا الحرام إلا ندايلي هذا قيم ذي المكروه إلا عندي ذي الواجب ما إلا تبسها من أنا بضنا ومنو غبضن كذا ذي الواجب دينا لقد تفرقض أمكن دينا ربي كل وين يروح ذي أمكن دينا ربي ذي القرآن الكريم بعد إن الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان كربي دقار قد كذلك ذي الآية أيضا الدولة قرأت تستفض ظلما وعدوانا ويعني أككدني يعني بصفة عامة. شي خاص قسيوي سينك حكم انك كان رمضان ديال المنام ثقت انت جاوبت من انا يعني ولا شوالو فلاس ديجا وين يتشن يعني ماشي دي شهر رمضان ديال المنام ديجا وين يتشن انسان الوعي نس كذا ديجا الى الخلاف على العلماء وين كان يعني الامام مالك قاد تغربط زار ما تغربط لان ويدينا ماشي ترام هي ترقاد لا شوالو فلاس السي ويس ثلاثه نطفت مثلا ليندا نيك تلايوث تظل الشيخ توزم الاثنين الخميس نيك ما ناس شي دير تخدم الفرق غير وراوس حكم شغال تمسك ثلاثا الند انا اول ما شفت زي دور ثقي كان قاعد الند بلي المؤمن زوين اي خدم اين دينار ربي سبحانه اين دينار ربي سبحانه بصفه عامه يقارص ربي سميس العمل الصالح العمل الصالح الخدمه يقرزن الخدمه يلهان ذوان اذ الاسلام أخاطر تظليث ناثوزومين يكيكا أشحال يدي هذا ربي في اللسن بارابور القرآن الكريم في كيس الزل قرآن تظليث الصح واحد حوالي 50-60 آية في القرآن الكريم عند ربي قاد وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة عند ربي فرض رمضان ممكن يفرض رمضان يقذوذن قعدان يركل الأمم قعدان كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم ولكن نغضب لك ربي قارد وكذا غير كل يفرض يوكلنا غير الصوض أنس قعد الخدمة نغ أفنشتكي قارد ربي ذي الآية أفضلت وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر يقارد تظلت الصواب أمذان أذي خدم الخير أذي يجي الشر فاش تاقي العلاقة اللي نيارك وقد ربي سبحانه إلا قتلي تقرز أم العلاقة أي اللي نيارك وقد العباد مثلا فاش يقضي الحديث النبي صلى الله عليه وسلم إن يستقي الله حيثما كنت وخالط الناس بخلق حسن وإنك واتبع السيئة الحسنة تمحوها العلماء قال ستنرو لاسيون ثاقي الحديث ثاقي يارك وقد ربي سبحانه اتقي الله وقد ربي يارك وقد العباد خدم الخير وخالق الناس بخلق حسن ذي يارك وقد مانيك
ما تستخسرض إنك واتبع السيئة الحسنة تمحوها ما تستخسرض أتستغفر ربي سبحانه وكان تسقمض إيماني. دونك الدين دوانش تاقي الدين ذي المعاملة الحسنة الدين المعاملة مهدينا تصيد يسند الأحاديث ذو ذي المعنى ونبويد كالآيات ذي القرآن الكريم الخصوص عند ربي قرد ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات وذاك يخدمن يعني العمل الصالح وقال كالمؤمن كيقول هذه لي ولا قال ذي سعوم مقار صفة النفاق. صفة النفاق كي هذا ربي فلاسن ليبوكريزي عندي دم النفاق المعنى ناس هذه قار أسيدف يعني هذه الدرجة أسيدف فاقين ند صفة المنافقين وني تسوين ثغوسا مدن صفة المنافقين وإذا يخدعن وإذا يسعن يعني يقول ونسن دايما المضرة وإذا يعني وقاعد صفة النفاق. ربي قادين المنافقين في الدرك الأسفل من النار يكون الدين النار إلا قص قمط إلا قاينا يلين تقولي كثي دينيط ما إلا ثواث ثنض أين اللان وتيذت قرح يككا أي خير ولا دست سيد فض فقيد يسادي الحادثة طاسة قولي الحق ولو كان مرا أي خد دينا ثيذت أي خد غلظة ونعم ثيذت دينا استغفر الله كي ناس محي خير ما روحات سيد في الله مثلا از كذوال أذوال يعني مدن أدقارن وجاي سيد ديف يككا أما دينا ثيذت إزمان يونادي غلظ والغلظة أي إنسان إزمان يغلظ ولكن أما تسكيد ديف تخمض النفاق تخمض النميمة تخمض البهتان كذب وكي في قبلار الدين سقسي تبكى عندي يا شيخ تلقص شحال تدوي واحد ثلاثة نيك في الدين المسيحية الشيخ نيك يرزيك المسيح القديم المسيح الجديد نيك مخالف غافزيك الصفامط نيك تاني كنت مطوطة كي مسيحيت نيك تمسلي غاف القتل نيك هي اثنين ذي الدين وين يغار البروفيت ناض الرسول ناس نقل غزوات وكل ناكي كاع الزواج يزوج اليوث مشطوح سبزوروث سهضر في الدين المسيحي. الدين المسيحي يمكن ظن كوني الدين يديسان في عيسى عليه السلام يديش كاع ربي وكن أذي كمل الدين يدي بو سيدنا موسى عليه السلام كان الإنجيل القديم وقيمون قانس العهد القديم العهد الجديد يسد وكنا ذي كمل هين ربما يخصون ذي الديانة الموسوية يعني الدين شقار به سيدنا موسى عليه السلام شو سيرتو الأخلاق يديرنا تص سيدنا عيسى عليه السلام باش نزار خاطر ديبارا الأحكام اللي يطبق الأحكام يديبوي التوراة موسى عليه السلام داو إلى ميم فيرسي داخل الإنجيل زعما داو الصرومي je ne suis pas venu pour abolir la loi de Moïse إن جو سوي دوسيان وكان هذيك الساعة تشرعيت سيدنا موسى وصاد وكان هذيك كملها لما أنا شو قدران من بعد اسمي يروح سيدنا عيسى رفيف ربي يرورس أم يدينا وما قتلوه وما صلبوه ولكن رفعه الله إليه ربي يبيث الغرس اسمي فغن أثنغن لروما والمشركين وقد يومين ناسيس اسمي كران يوذاين اليهود زنزنت في قارن من بينه يعني يون من أتباع اسم منقار يهود الأسخريوطي وقد وين يقف كان اسمي وكنا أثنغن لما نار بيس الكيث يبيث في دينا قواليس من بعد يكمل شوية قيمة كني الدين مسيحي أمشي يقل ذي الوقت زمان سيدنا عيسى عليه السلام وعبدنا عيسى عليه السلام عبدنا ربي سبحانه تبعا للوا سيدنا موسى طبقنا الأخلاق ديال عيسى أكيد لا بوندون بو دير دو سيكل يفدان بعد الخلاف في غير خطر اللي توكث فارا الانجيل اللي توكث فارا لا كل واحد يسوفوا الانجيل ناس انا مي تقارن مسنوني مقرانين بضن 64000 ايفانجيل وكيف القرن والثلاثه داير لا مام ذي كتب التاريخ يعني بلي ذي الالوف كل واحد شو دي قارس كذا وكذا ربي مادام يحيود وقد يموت مادام يعني حلاي وقد هلكين المهم ذا الخلاف ارامي اون 325 القرن وسا 4 ذي الايطالي ملالا فكان منقار الالوهيه سيدنا عيسى عليه السلام يعني فكان ازل اكثر يفكر ربي سبحانه وانتد النبي عظيم يبيد أمهد لنا الإنجيل ذا النور تفاث الحاجة نالي أبري نشتاقي الجنة أول سيدنا موسى وغنقارن دوكا شو دي بي موسى عيسى يفصيث
ذاك يفدا منقر يعني الانحراف يفدا فيرى تقارن مثلا جانا تصل الامور مثلا حلن سمو مثلا حلوف نند نو سيدنا موسى حرام ولكن غورنا يسد معليش حلن مثلا كسن الخثانه كسن تصل الامور يكون شرعيه موسى كسنت ذينا يفدا خاطر تتند باش نهضر امشي لا يفدا الانحراف شويه يرنا 2 سيكل ابري يعني 325 الناس دو سيكل 571 يولد الرسول صلى الله عليه وسلم زمدني يعني 3 القرون يسد يبدي وكذا يسقع ديانه مسيحيه ديانه ديبوي سيدنا موسى أذير الأمور راهم مكنسن أما الأمور قلنا أكني جاتنا كان ولا الرسول صلى الله عليه وسلم يقارد بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وسادو كانت كاملة دونك أين يديوفا يصحى أما في الأنبياء يجات أين قلنا الغلاظ يصحيث داير كنا أشد نقارا في الدين الإسلامي يسد مصححا ومكملا ومؤكدا أشو المعنى ناس يسد يوكن أذي أكد الديني إصحى أين الله يسد هذه اكتفي أين يفدلن أشوف فدلن مثل الند سيدنا عيسى رسول الناس واقي رسول واقي رسول كان وأمه يأكلان الطعام هكا دونك قمن من الأخلاق قمن الديانة المسيحية قمن عرفتوا كاكي التصميم مسيحيين تفضل تسوين أين الهن يعني ذي الإنجيل سي كوم سا يعني سي اون مكيدني لاقص une conférence هذه داك ما مقاد النظام اسفهمت كان تمثل تكنيك خاطر اللي غارق ممكن ندا فتونا اسفهما فهمتوا تاكين الغزاوه تاكين كيني فرونشمون بقى نعوذ بالله من كلمه انا يعني حرم ثمن غوث غير توك الغزوات قسمي بنت لات حوالي يعني اكثر من حوالي 10 هذا عدت شويه وفي غاره هو كي ماشي كيدير نون بليس سي با لو سول كي ا روماركي سا لا ميم قرانا من بينهم الشيخ البوطي في كتبه بلي ولاش الغزوه منو الرسول يروح يفدث ولاش منو دونك الرسول لا يكره هذا زلين اذا من ولاش منو نتقروا حنا الرورس غزوه بدر تضرا ذي تلمس ويبيروا السلاح النفساس يروح الناس اي درم اين ياخذ بهم ذي مكه غزوه احد ذنوثني ديوسان المدينه المنوره للمشركين غزوة الأحزاب اسميد من النكل الأحزاب كي إخافانير كل وكنات نغن وسد المدينة المنورة ضراذي مكة المكرمة دونك الرسول يروح رورسني وكذا دينا فتح مكة يناس نسوي مالا سلاح نروح أدنزور ولا قرا يعني هذا زلين إذا من يداير يسمى حسن كلي ميد من لكني ناس أشو تصرج ما الخدمة الناس شيني ذا الهاني ناس روح مسمح عاون ولاش غزوة ذا رسول ولاش منو يعني فاديني ذا رسول يقروح يوكن هذه النغ إلي قرد لا تتمنوا لقاء العدو إلي قرص وسلام مارا ملي لم وقذ إعذاون إني يسنوا لك الميلة ذنثني ديوسان فثبتوا يعني في الدم ولا قرأت غلم الجبناء إذن ثمزوالوث وكل غزوة تلقى ماشي تذولت نصح لما ننكز ما تدوغ يوث ولكن ثوغرين غير تيوث تيسنت ولاش حالي مثل الا اتفض يباسيون ونسين 3 هذا ما كان من نغناقي ولا انا تمثل مد الملايين املي كراكي قدران ديال اوروب نعيشوا ابدا غزوات كيسي يفوت نتنغر مليح خاطر يونيو قال يوقد اين يدوسان ذي الدين لا الغزوه او تيدت نفسر ان ولا شوي نديس ولا حد تيسنت ولاد كان يباسي نيدي ونكا يقول انت مسيحي درايدس ولا شو غيليف إني دثني إلى الحديث دي قارن أمرت أن أقاتل الناس جهاد. حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله يعني الجهاد يعني إفكيد ربي لذن أذنغا وين يومين نارا نعس ولي مليح شدنا مسلمين مقارنة في الحديث إن في أمرت أن أقاتل شو أقاتل ماشي أن أقتل لا الفرق أقاتل المعنى تثليث تعرف لقد يتصرف مسلمين وكان يدينا أمرت أن أقتل وقوي صالح قتل المانس وين ينغن تلقى خاص المقاتلة دي اللغة العربية المانس وين دي سنين تلقى خاص المقاتلة تسيلي سن أطراف وتسيلي هذيك تروحوا أتضر العاب أبدا التليد وين ديو سنة وكنا كنا وين نوي يفكي ضربي لذن يوكنا الدفاع في منيو ولا ذي الجزائريين خدمنا شتاقي إلى عمر ديني ونظلمن نوثني ديو سنة رورنا أما أن أقتل
أضحى غرصني وكنا نغا وإلا نشتاقي ذي الدين إدبي الرسول صلى الله عليه وسلم فهم سيء اللغة العربية تثلي تعرف إلا قد تنفهم مليح إني راسك كيم بدي سوسم أخطر وقي قلان أتصي قلان دونك الآية ثاني كي قلان أما صوت التوبة يكيد هذا ما فاش تاقي إلا قد تنفهم مليح أنا وال لكن الزواج إلا قالوا غير عائشة الرسول صلى الله عليه وسلم تمزوال وتسمي واحد يزوج خديجة تمزوال خديجة يجي عاش يدس أمين زراع 25 سنة سقوس ميسا 25 سنة ديال العمريس أنا ميسا 50 سنة سقوس ديال العمريس يعني تودر في سكلي في لو السيدة خديجة وقي الزواج وقي اسمي لا سا 25 ديال العمريس أنا ميسا 50 سنة باش تموت السيدة خديجة عاشوا كوس 25 50 سنة تاقيت تمطوث أن يخدم الدريا يخدم تواشلت يسعد السيدة فاطمة يسعد أم كلثوم يسعد رقية يسعد زينب يسعد الدريا يسعد يعني تاقيت تواشلت نصح يخدم النبي صلى الله عليه وسلم ذي مكة المكرمة اسمي روح المدينة المنورة يرنا يزوج أبريكو خديجة ثموث يزوج السيدة عائشة يزوج السيد ولكن يلا زواجك زوج إلا نفيو وشفيح ماشي يعني الغرض نشد الشهوان غشو في غير خطر انا مسمي دي باس ميدنا 50 ans 55 ans قيم دا شحال يا ربي 10 سنين باش يموت ويا 10 تصيدس اما عائشه اما تيقدني دو سنه من بعد اما العاده ديال الوقت ثني أنا ولا قنزر ولا عمر بن الخطاب يلس زوج لاج دو 11 2 ans وكي زيك زلاتي لان زيك تزواجنا كانوا الثوره مازال كانت تمورا لا كانت تمورا ولاد نكوني لجدودنا تصطفض اكديني 60 تزوج لاج دو 11 ديني زوج على عمر 12 سنه جوست ان سيكل افون مي كنا نغال 14 سيكل افون وكان وكيل هذه الحاجه ندير انفي ثيلي يعرف اثفن المشركين سنه انا شو تخدم انا اثن وكي خدمنا لك ثي تدفن اي تدفن انا السبه خطر ذي العاده قلنا ذي الزواج ماشي ذي الحرام ماشي ذي الفاحشه الزواج يسقارن سافيك يعني ما ليس الشروط ادميني زوج قام غير قواطس تلاوي نصح وقيت ثاني تدولت لقد نهضر في الناس اخطر عائشه سي ني با نيبورت كي وقيت ذي لسن سيدنا ابو بكر الصديق دايور كفغان هذه الرسول اللي سميت خديجه أدنو على الشيخ ماشي ديوت أدنو على سقسي لي ديار هناك واش نتفارى أنا وسيت نسلم الصلاة تاع في الزرية الشيخ هناك الغسل الجنابة مكيدة نصح أنت إن شاء الله تثبت ربي ذي الدين ما دامت ندخل تجربة واش نلاقي تماينوث إن شاء الله رمضان أثبورث إن شاء الله هذه ديون الخير الرحمة البركة المؤمنين مرة الغسل الجنابة ندبلك وكي مقان الوضوء القرآن الموضوع الأكبر المهم هذه اللي دابور النية بليك ترفض أين يتمنعن وكان تزالط من قول الجنابة الأمر ويستين وكذا النية الأمر ويستين لقى من ضوضون يال أوليم قلان يعني لابو ويال الشعر قلان ذي الكور يلقى أمن ضوضون يركل البدن قال العلماء تعميم الماء البدن ويعني لان اما شبوب اما لان الا قد الى بظن يركو الكور اذا وقيد الفرض ثوري قيمه السنه نصح الا قد تبدو تسير ضيفه سنيك تسير العوره لي بارتي انتيم يعني تسير ذقروي ثلاثه فردان تخدم الوضوء تسير الكوتي دروا بري الكوتي غوش وقي يعني السنه ما يخدم يثيوني لها موت يخدم ما يبود الفرض يخدم الغسل امشيلق فكرت تقريوي السين اللي ديال الشيخ نايك فوت تمستهلك لكن كتغام تزاليتني الزولارش تزالي ثوث ويزولار يون يسا تصل امشي زعما تيارم يزمر كل ما يزالي تزاليت اسير نو ثايث مثلا زال الطهور اذان طهور زال المغرب اذان المغرب زال الصبح اذان الصبح يزمر يون دون اون جورني هذه زال جورني كومبليت المعنى نس هذه زال الظهر العصر المغرب العشاء الصبح اللي ليبر امشي يقضي المهم هذه غرام يعني سقسيوي نظن الشيخ سقسيوي 6 وتمثنا هناك ساعه شويه قدري من دي لا بنك نورمالمون تتبدل ملي لا تخدم جاتيفيتي الحرام تمزور تدري من اي اللي ندير البنكه اين يرنان دابور لقد تقصد حتى تدفع الزروك اللي شويه لنا الحلات فان شاء الله هذه لي تسلي الصفا وذني الهان مليح نشتكي خاطر ولاد الحديث يسد ان الله طيب لا يقبل الا طيبا
ربي يزدي ما يزدي يعني المعنى ينس المعنوي ماشي المعنى يعني باش يفهم رايون الفهمه لن رمضان سيزدي لا نفاديني بلي ذين يعني كان يقلهن اكتقبل ربي لها ما دير لها ويقبل راه اين يخلطان فاش تاقي تقصد فاش تاقي ذين الهن ولاد نتاث اذري من تمزواروث اين يعني لقد تكسيت تفكاكينا 50 مليون الى 50 مليون كانت شحال يقول ثاقي تمزواروث في السنه ما بغات تتبدل يا لورو الدينار مثلا ثورا ثاقي تمثلت تمورث ثمورث ما إلى ثرى القانون إلى قف انتبع أخطر القانون ني يتسود يعني النظام تود النظام ويتيليا لا مارشي مثلا دولا قارا ديك فردان نوزو يعني لا البنك إلى قص البنك أنزنز وقي من حيث النظام ماشي من ناحية كاين الشرعية من ناحية النظام أخطر لا تكثر تمورا ربما زنزونا كاكينين معليش ذا السوق يغاش ولا مدينير السلعة كي خاطر يتسوالين تمثل تاكي تصي مسناون ولكن تص كذلك وقد قال ليكونومي تاع مسا توانين بليك ولا قال دوير المضاران يتموت صافي لا تتبدل ذري من الدوله ان شاء الله وقايلين في المستقبل تسهل ثمورث يوكن امذانا تفديلا يعني ذري من ارغورس وكذا ينيدي تسوين الخير اثمورث ماشي من الناحيه الشرعيه سورتو ولكن من الناحيه التنظيميه ومن الناحيه الاقتصاديه انت دمسا سقسين ذهبيه شيخ كذا سقسيها في فرذا الناس ثنايك ديال رمضان انت ثلاثة الناس غمي 7 ايام 8 ايام الشيخ ثنايك سال عليك تيكوال اذا منيت غيمين الميت 15 يوم تغيمنا تصبوسان في العاده الناس ثنايك تكميله تاع رمضان ميت 15 يوم ياك ما يجوز يعني كيخدم صح تمزورت نكون نزرا باللي ماشي قارن ثمتوث سان العادة فقس نقدر العادة بس الحاجة دي تعودن سبوس من العادة حتى تعودد يال الدورت نقور يال أقور ما دياس ساعة يعني 7 أيام 8 أيام كل يوث يال ثمتوث شحال العادة ينس يموس نون قارن دي لقد تظهر العادة مثلا 7 أيام أتتفضل كان 7 أيام أين يرنون ذي ذمن ربما الجرح ميدنا ان كيست كيك شوز كوم سا وكذاكي وكتمنا ذيك ذمن العادة إلا قثمتوز ما إلا تظليث أتزال أتسير ذات تتوضا أتزال أخطر لقا نفرق يعني إذا من العادة إذا مني خسرا إذا مناكين العادة يدي تسن خطر السيكل كضرون يعني مش الحاجة تفصل لك وانشتاكين ولكن يعني نظرا جايين الأطباء يعني كل دورثي لا نوفيل أفيك لوفيل ما يروح يلقى داوي ذمني وكنا ذي طهر منقر رحم منقر يعني رحم تمطوس يوكلنا هذه يروح أين وقدي ذمني خسران وكذا صح ولا قال تزام ولا قال أتزال لما أنا إذا من الجرح إذا منه يعني يزدين إذا مني دي سفرنا فيك مكيقان لا كولور روج وكا معناش تزام أمني دي جرحا أفاش تقول قد تفرق التماثلنا يار أين يخسرن ويكشف من العادة أتصطف العادة ينس 7 أيام 8 أيام وقد تزام هذه السن وتزال قيم دسقسي الملكة الشيخ إنك يموت باباس يبدل فربي إنك الغسل خدم الغسل قيماس نك والمولش في اللاس مثولا بابا سكن اكي دريمن يجد 150 مليون نك ما يلقى السفا فلاس انه مولش حوايج نتوارا وسنت نصح تمزورتي مس دبور بابا ستي رحم ربي ان شاء الله برحمته الواسعه يمكن صمتوث تسير ذرقز معليش يعني وقي خطر جالس النفس واحده ليش ولكن داريا وكان دلفا يعني ذميس ما يلمس انت ياونين يماس خاطر وقي ذرقز الى ذرقز اثيسير يعني ذي الدين كي قلنا ثمطوث تسير ثمطوث رقز ذي سير ارقز ولكن مادام وقي ذفاس تعاون كان يماس وقي النيه ينس ان شاء الله ولا والو فلاس تمثال تقدري من الشيخ يجد 150 مليون جد شوي قدري من تمزورث وقي اين ديج لاف ما يمث نقاس نكوني تريكا تمزورث لقد صفض مي ليسا دابور طلافا الديون الكريدي ينس اتاوك لي كريدي في السنه تكسر الوصايا ما يجد مثلا قال 10 مليون لاقي في كمثن اي مغبانين هنا في كمثن الى قد صفا الوصايا الى ما يلين يصرف نير كلي زي الجنازه كذا هذا فغن قدري من انس اون فوا الصفو ديال كلي اين يشدن الاثنين منس انولي ثونا وقذ اي ورثن الكازاكي تمزورث تمطوثيس عشان تمطوثاكينس سا ازريف دكدري مناكي يليس قد يهضر نكا ربما الساعات مثني ساعة السماس ساعة يعني ثونا يعني يكل الورثة الذوين اين يسعان الحق 150 مليون اي اون فوا يكفى كل يوم دي ولين يسعى
ذنتا يزكينا في مانيس نزكانا في هون يموتن خلاص وكي شو نزكي وكي ماشي ذنتا يزكين ما إلا 150 مليون يقيم صافي طري لونطون يقيمن أكني ويزكانا في اللسن ويصفى على عشر ذي ناوي أنصف دابور سكواس ويس أمزوارو ويسين ويس ثلاثة مو تحصار شحال مو تحصار صفا يونفريد صفا في اللسن يونفريد هذا ما كان أما إلى صف ولا عشر 150 مليون أجي يا لا سكواس دونك يا با دو بروبليم ديال العشر سورة سوا فرقا إذا بناي سوا العشر في اللسن أثن فرقير كلي من بعد كل يوم دي ولين يسعى من بعد 100 عدا سكواس ما إلا مازال يسعى 60 مليون 70 هذه صفا يون لا عشرة في مانيس أما فيني موسن وكما إلا ويزكارا بوندون دي زاني طلافة تصفى طلافة كي دلنا طلافة كي تلس ربي سبحانه وكما ما إلا يتعشير إلا كذا ما ينو زنارا كي بدلنا هذه صفا يونفريد في اللس اللي ساقت صفا في اللس يونفريد هاد صفا دي 100 مليون هاد صفا 2 مليون ودمي دي 50 مليون هاد صفا 1 مليون 250 ميل صافي سي ليكيفالون دو 3 مليون كيلك هاد صفا 3 مليون كي جات صفا هذا ما كان سقسين جميلة الشيخ نيك زلا يقولوا كاين رمضان الشيخ نيك رمضان نيك تزلق تسمنا على معنى رمضان وزمرات وزعما شيخ الدوا تاع الهلكه كهات من دين العقل سيليا راه مكيلق الحل ما توزع الشيخ نيك ما يجوز تشتيتنا خاطر ترى نكوني ميدي فرض ربي رمضان ناقي ماشي وكنا هذه السفري ليفانت لقن زراكا ماشي وكن هذا نون إمذانا أذهلكن ماشي وكن أذمثن مدن أنا اختصر الأمور أبدا وكونترير دايور رمضان يشود ديت ربي الصحة الناس يشود ديت الهلاك يشود ديت في مسفريد يشود ديت ماشي متظلث تظلث تصف ردان هذا ربي أقيموا الصلاة أتوا الزكاة أقيموا الصلاة أشحن الآيات دي هذا أنا وين يهلكين خطر يزما هذه الزالسيغي ميزما هذه الطاس يزما يعني الحركات وقرويس والناس ولكن رمضان دائما يتشدوا ربي على الصحة نمذان الصحة أنا مي يهضر دولا ما يعي دم سفريد أسواني ثورة داير كاكيني دم سفريد وعي غارة ولا معنى غامشي كير بديني ولقاتو زمر نغزمات تشطو كتشيني سفرض في لافيون وي أتولي إفا ربي عديني بلي رمضان كي ما إلا نعيون زميرا نسعى طان كذا ونسو زمارة وكيف عديني إما المنظر كاكي ذا مجاي ذا طفيف أكديني طفيف أكديني كتشيني الحالينك حالة عندها يوني زمن أثيج إبا أثيج لافذني أثيج التماث ناقي البرون دي ميديكامون ساين مالادي يعني سالها اللي كنشعر ربي يشوفوا إن شاء الله نقروا يستفي ماني ستزاي تستفي ماني زميرة إمن مثل ولا وزميرة أشتيث ما ولا بليك يلها صافا أتكمليت أكا تخدم مادام تزمر أتوزم ولكن تزوم الجهد مقران ما تولي زميرة أشتيث كسنين ونزميرا سنين يسيتورا وتزامرا يور كل رمضان كي مادام سير يعني ميدي كامو كي تتساوي لا سنين ايمن ميتوالا وتزمير دارا وحتشت وتكملار اسيول نظن اسماعيل ميلا شفيع عزول نعم اخاف الاول اخاف العافيه لاني ونأسق سير الشيخ وشو غير في شفيع حيت اول صعب ني غنبغي سير الشيخ في الوصيه إلا يون ومغار يموت قبل ميس ومن بعد يموت نتا يجد ميس يجد تقشيش والسعارة مثلا يوصف اللاس يرد كان نفافاس ومن بعد تولى بغا وراويس النظام بغا نخمل لا فريضة اسكو تدوم لا فريضة اسكو الوصية ني تغلب لا فريضة فوالا وميم طون بغا الزهر شحال الحق تقشيش تاوي قالوا ما سميس مولي شو هادي فين مرثا شفيعة اسيول نظن ذن قالوا اسماعيل سيتصل الوقت للزول الو السلام عليكم الزول غادي تزوزو قليك سري داكما الو قليك سري داكما في السقسي غادي تزوزو قليك دي غادي تزوزو سقسيك ماشي ذا سقسي فراك انا تشكر الشيخ عاسيني بارك الله فيك هذيك كفار ربي سميتها لك قرا السلعه النوفاني كل جمعه سلعه كاين شوفير خدمه كل جمعة سلام كان ربي ما كان ربي المرتا وقلب عندنا نفوس قصي كي شافع الشيخ باش نروح على التمثال تقرانا غادي تمثال شي طحف شعبان نعم ثم زوروث هذا في الوصية الواجبة الوصية الواجبة سقارن الوصية الواجبة يعني يون مرة يعني يتكرر ذي الورثة مش ولا ما ديني
نورمال تكي اما ديني يون مثلا يساعد الداريه الوصيه ما تغلب الفريضه. مفهوم يعني انا يساعد الداريه هكا يون مثلا يساعد الداريه ثلاثه مثلا ثلاثه مورج نعم من بعد يوسكسين يساعد ميس من بعد واقي يموت يجد ميس من بعد يموت الجد بالنسبه ميس نميس جديس اما الدنيا ميساكي ويش وراه ثرا في غير بوركوا باسكو الميراث هذه يمكن ذينا كوارا ويسكان تصوبوا يا ميس نميس فوالا دونك تسد منقار نغي ليس نميس ام الكاين تاكي دونك قارن في الوصيه الواجبه ما اسكن زمان ادنوي واقي قموثن اروم كان ففسن قانص ولا القبيل قانص اثي الزون مانيس اثي الداوينه ثرن دو مكان لو بير لي ديجا يموت تص يعني جوزين تساقي الوصيه الواجبه يعني زباديني سي با اون كيستيون اسكو الوصيه كي تغلف الميراث نو الميراث يغلف الوصيه الواجبه لا خنزر الميراث يغلف الوصيه الواجبه من ولا ما هو كما دين سي با اون لوجيك ما نجزم الميراث كي ام ثلاثه دريا سي داوين يون ويتسوي والو خاطر الى يموت ولكن يموت قبل فافاس ما موتني مولا ذراوي ساتي وارثنا خاطر نو نهضر نكوني عند مازال واقي مازال يموثارا يعني ميساكي يموت ديجا يوجد ميس واقي ميس نميس فهمتي انا ولد ميس نميس من تيسا واقي يموت نساء اقشيش مثلا سين بوراش وقد تقشيشت وقد كان يورثن ودي صبر انا ميس نميس ناري ليس نميس سي بوسات واقي كاكني اثي دنسالي هذه اللي في نفس المرتبه هذه اللي كيف وقد الدريا ينس باقي يموتن واقي منقارن كوني اثي الزو قوم كانيس يعني هذه ومكان فافاس واقي تصدق خاني جوز الخدمه كاكي سي الخصوص ما الا يركل لي الدرياني قبلا يعني راه ويستيسيس قبل باقي يموتن مسفهمن اثي دسالين ثوين قوم كانيس وكي يقلق الكروان كان ولا سقسي ويسين دفكي علاش فيها سقسي ويسين تهضر في الوصيه كي ما الا يجوز نتنى شحال تاوي تقشيش تيار وث مثليس تسوي اون جينيرال احريش في السن يعني ما الا مثلا قشيش تقشيش تسوي نص برغاز للذكر مثل حظ الانثيين ربي قارد للذكر مثل حظ الانثيين مسليها الشيخ في شعبان اتصل السيد في كنيس سين غف اتصك ولادي ولاد قفريت مد الحواكا كي وثند الشيخ هضر شويه في شعبان دونك ند نضمون 2-3 مينوت يعني لقن اف اقور شعبان ولادي وتسولي يدي ظل ثند شو تقسم انا كي شيخ قسمنا يعني ثل مسن شعبان اخي كيس قارنا خاطر القبائل انا ما يلي شعبان ينصف يكون يقلنا الساقي 13 هكا كالوندر قلنا 13 شعبان أذكر 14 شعبان أذكر 15 الحد دونك وكذا يقوزا من دابور أيام البيض يلها فدير أيام البيض كي والسن شبحانن ومنقار كوني 13 14 15 قور الهجري قور كي ومنقار قور قعرافنا قور ينسلمن وكذا كي الهان ميوزا مانا يون وكذا كي يلها يوزام الاثنين الخميس الخصوص مازالوا السن أرزاف ما إلا نيوزام راه مازال الاثنين مازال الخميس نيوزام ثقي تم زواروث وكيت تفهمها اشو قلان ديال الاحاديث كونش ثقي في شعبان شهر شعبان الى الحديث مزوارو دي بوي صحيح البخاري صحيح مسلم اف السيده عائشه فمطوت ننفي صاص مدنا في الاس داير انتند لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا اكثر من شعبان فانه كان يصوم شعبان الا قليلا ولا شكوريك توزاماطاس يقغل في رمضان الا شعبان يتوزامي طاس صافي تديباسي 15 يوم خاطر اطاس يدنا الا قليلا يعني تجا كان والسن ينقوره الحديث والسين يسد عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أنه قال قلت يا رسول الله كم أراك اشحالك توالي يعني تصوم هذا الشهر توالي تزام رطاس أقوراقي أفيغار أقوراقي شعبان يعني شو هذا قال إن ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين فأحب أن ترفع أو يرفع عملي وأنا صائم الناس وقي ذكور تنت الطاس يعني المؤمنين وقي ذكور يقلن يرجف وقذ رمضان الطاس حتى توزا من رجف النوال من بعد شو شعبنا الثونة حتى تصرجون رمضان الناس أو شهراقي ربي يرفض الخدمة نيون نكين في غادي يرفض ربي الخدمة ينو أذي لي قوزاما أما
ما يفض النص شعبان يعني أزقنينس الليلة أتصدي قارن بلكي لا الحديث ولا نكادينا ضعيف، ولكن الإمام الشافعي وهو ذا مسلم قرآن يقال دي لا الفضل يسعى غزال ما ينصف شعبان، وهو الحديث ديسان ينزل ربنا تبارك وتعالى سماء الدنيا ليلة النصف من شعبان، ربي سبحانه يتقرف دار مذانا فيغفر لأهل الأرض يتسمح يمذانا إلا مشركون الشرك ربي أو مشاحن والنسان شحنا يبغى هذه هضروا كذا يجماس قيمة كني عندنا نقاد يطلع الله إلى عباده ليلة النصف من شعبان يتولي داري مذانا مثلا ما يوض أزقن من شعبان فيغفر للمؤمنين يتسمح يكيم المؤمنين ويمهل الكافرين يتراجوا سلام وين يكفرن أدي والأرو أفريذ ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه يتجاوي ذاكني يسعان الغيل الفغض ذقولون أنا متوبا وغالا دارو فريد. ويقارد الإمام الشافعي اسمي استقسلنا الناس الأحاديث صحنا وصحنا أنا شو دينا في اللسن أفوزقن شعبان يقارد والحاصل يعني أون ريزومي أن لهذه الليلة فضلا يضاقي الساعة يضاقي دابور يسعى الفضل يظن كوني أسن السبت تقدر ندى ساقي 13 أزكى 14 أزكى يظن نوس 15 إند وأنه يقع فيها أثناء الفضل أثناء ذلك ساعة إند يقع فيها مغفرة مخصوصة إلا سمح سبيسيال يخدم ربي سبحانه أكيد قال الإمام الشافعي يقع فيها مغفرة مخصوصة والسن قد واستجابة ربي استجفد الدعوات ومن ثم فإن الدعاء يستجاب في هذه الليلة أكد قال يعني البيض كل شيء بيل الإمام الشافعي ويمسنوني مقرحا نقف كان نزال أتص يقول جيمون يزميلنا كل نظام يبوس نكون دائما نصحوا على المينيموم خاطر ماشي الوقت نصوحها فيكس عن إيمان أتص كون إيماننا مشطوح الأول هذه نظام يبوس ومن صام يوما في سبيل الله بعد الله بينه وبين النار 50 خريفا يعني هذه سبب ربي إن شاء الله تيمس لنا يركل إن شاء الله. المرتي شيخ بوربيا دي قامنيتنا ديالنا في سقسين وين ثاني مرتي نودي قامنيتنا هذا ويل تشريعات الدواء الغرون دور تيدي تدور الجماعه دي لهنا سي حتى شلمت نصف وزن